بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أهلا بكم يا جماعة في قناة عالم الزراعة، معاكم مهندس أحمد السعيد. النهاردة يا جماعة هنتكلم عن موضوع هام جدا وظاهرة منتشرة بشكل كبير جدا في الفترة الأخيرة، وهي الموت الرجعي أو الداي باك، او في بعض المناطق بنسميها لفحات السيقان. بتلاقي عندك يا جماعه بعض السيقان او بعض الافرع الموجوده على الاشجار تبدا تجف من اطرافها، ويبدا يجف الساق كامل، يبدا يتيبس وينشف الساق، وتحس ان الشجره عندك بدات تنشف واحده واحده. دي يا جماعه قولا واحدا تعرف ان انت عندك مشكله في الجذور، تبدا تعالج المشكله اللي موجوده عندك دي. يبقى نتكلم النهارده يا جماعه زي ما قلنا عن الجذور والفطريات المسببه لاعفان الجذور. عندنا بعض الفطريات يا جماعه المسببه لاعفان الجذور، وهي الفيوزاريوم، عندك الفرتسيليوم، عندك الفيتوفثرا، عندك البيسيوم، عندك الرايزوكتونيا. دي بعض انواع الفطريات اللي بتؤدي لاعفان الجذور. طيب ايه هي يا جماعه العوامل اللي بتؤدي لاعفان الجذور او اللي بتساعد الفطريات ان هي ان هي تنمو وتعمل لي مشكله في الجذر؟ رقم واحد يا جماعه والاساس عندي زيادة رطوبة التربة أو زيادة مياه الري. تركز يا جماعة في الموضوع ده، إنك أنت تروي بشكل كبير جدا أو تروي النبات بكمية مياه كبيرة، ده هيعمل لك أعفان جذور. وزي ما قلت لك قبل كده يا جماعة، إنك أنت تقلل المية عمرها ما تموت النبات، لكن زيادة المية هي اللي ممكن تموت النبات وتعمل لك مشكلة. يبقى تخلي عندك أساس يا جماعة في أي نبات في الدنيا أو في أي زراعة، قلة المياه لا تؤدي إلى موت النبات تماما، ولكن زيادة المياه عن اللزوم هي التي تؤدي الى موت النبات. يبقى دايما اروي النبات اللي موجود عندك بشكل قليل، وحتى لو انت هتقرب مسافات الري ما فيش اي مشكله، ولكن ما ترويش النبات بكميات كبيره. كده انت يا جماعه بتكتم على نفس الجذر، الجذور ما بتقدرش تتنفس، وبتبقى بيئه كويسه جدا لنمو الفطريات اللي موجوده عندك في التربه، وبتبدا تعمل لك اعفان لجذور النبات، ويبدا يجف السيقان من اطراف النبات، تبدا يبقى عندك جفاف في اطراف النباتات او في اطراف السيقان، وممكن توصل للساق الرئيسيه. يبدا عندك تلاقي ورق اصفر يبدا يتحول لورق اللون الاصفر كامل، ويبدا يذبل ويموت. كمان يا جماعه بتلاقي في لما تجيب الساق اللي موجود عندك عشان تعرف اذا كان عندك اعفان في الجذور ولا لا، بتجيب اي ساق او اي فرع من اللي موجود عندك وتبدا تعمل له قطاع طولي في الساق اللي موجود ده، فبتلاقي الحزم الوعائيه اللي موجوده جوه متلونه بلون بني او لون احمر قرمزي او اي لون يا جماعه بيبقى موجود على الحزم الوعائيه الموجوده جوه. وده بيبقى نتيجه لان الفطريات اللي موجوده عندك في التربه ده يا جماعه تبدا تفرز بعض المواد السامه هي اللي بتعمل لك اللون اللي موجود على الحزم الوعائيه الداخليه اللي موجوده في الافرع الثانويه او الافرع الجانبيه او الاذرع اللي موجوده على الاشجار. دي يا جماعه بعض الاعراض اللي بتبقى موجوده على النباتات واللي بتعرفك ان النبات عندك في مشكله في الجذور. كمان يا جماعه من الاعراض اللي بتعرفنا اذا كان في مشكله في الجذور لا، بتلاقي عندك النبات يا جماعه متوقف والاوراق صغيره ما بتكبرش، وبعض النبات عندك متقزم واقف خالص، مش بيعلى مش بينمو مش بيتطور، وعندك الاوراق تبدا تصفر. ده يا جماعه تعرف على طول انت عندك مشكله في الجذر. تبدا بسرعه جدا تعالج المشكله اللي موجوده عندك في الجذر الاول، توقف تسميد، توقف ري، توقف رش، توقف كل حاجه في الدنيا يا جماعه، وتبدا تعالج الجذور الاول. وتخلي بالك يا جماعه من المبيدات الفطريه اللي انت بتجيبها عشان تستخدمها في علاج اعفان الجذور، لان في عندنا بعض المبيدات الفطريه المتخصصه في علاج انواع فطريات معينه. يعني انت ممكن تروح للصيدليه البيطريه او الصيدليه الزراعيه وتقول له انا عندي مشكله في الجذور او عندي اعفان جذور، فيديك مبيد معين. المبيد ده مثلا بيشتغل على الفيوزاريوم بس ما بيشتغلش على الفيتوفثرا، بيشتغل على الرايزوكتونيا وهو ما بيشتغلش على البيسيوم، بيشتغل على الفرتسيليوم وهو ما بيشتغلش على الفيوزاريوم. فانت تركز يا جماعه في المبيدات اللي انت هتجيبها من الصيدليه البيطريه او الصيدليه الزراعيه. كمان تركز يا جماعه في مده الصلاحيه بتاع المبيد اللي انت حضرتك بتشتريه، لان ممكن يكون عشان ما نظلمش حد ممكن يكون صاحب الصيدليه الزراعيه او صاحب الصيدليه البيطريه مش مركز قوي، وممكن تكون عنده بعض الادويه او بعض المبيدات انتهت صلاحيتها، فانت حضرتك بتجيبها عشان تعالج بيها، فبيحصل عندك المشكله الاكبر ويبدا تتفاقم المشكله. لا منك عالجت اعفان الجذور اللي موجوده عندك، وكمان سببت مشاكل اكبر للنبات.
فتركز قوي يا جماعه في موضوع المبيدات اللي حضرتك هتشتريها دي، وتبقى عارف انت رايح تشتري ايه. وغالبا يا جماعه لو انت عندك اي مشكله في اعفان الجذور، لو انت عندك مشكله في الجذور يا جماعه، ابدا استخدم النحاسيات، هتجيب معاك جميع انواع فطريات التربه، ولها دور كبير جدا في علاج اعفان الجذور. وتحط يا جماعه التركيز بتاع المبيد اللي جيبه بالتركيز الموجود على العبوات او بالمعدل الموصى بيه على العبوه او الشركه موصى بيه، ما تحطش اقل. هتحط اقل يا جماعه يبقى انت بتشتغل كده في الفاضي، وبدأ تهلك في الفاضي، والنبات عندك كل فتره بتعدي عليه كل ما بيحصل ايه المشكله بتزيد وتتفاقم. تركز قوي يا جماعه كمان في موضوع الموت الراجعي ده، زي ما قلت لك لما بتلاقي عندك بعض السيقان تبدا تنشف خصوصا من اطرافها، وبتبدا تنتقل الى باقي الساق كاملا ثم الى الساق الرئيسيه لو المرض تطور، ده زي ما قلت لك يبقى عندك اعفان جذور. او انك انت عندك مشكله ثانيه يا جماعه تركز قوي فيها، انك انت ممكن يكون عندك اصابات فطريه زي البياض الدقيقي او زي البياض الزغبي، دول يا جماعه بيؤدوا الى اعفان الجذور، اعفان السيقان قصدي. يبقى البياض الدقيقي البياض الزغبي يؤدوا الى ايه؟ يؤدوا الى اعفان الساق، او احنا بنسميها لفحات الساق. كمان يا جماعه لو انت عندك بوترايتس، ركز قوي يا جماعه، لو انت عندك بوترايتس ممكن يعمل لك مشكله في السيقان ويعمل لك اعفان للساق. طيب انت يا جماعه لما تلاقي عندك موت راجعي او موت لبعض السيقان اللي موجوده عندك على الشجره، تعالج الكلام ده ازاي؟ زي ما قلت لك هتستخدم بعض المركبات الفطريه، وهقول لحضرتك دلوقتي على بعض الانواع اللي انت ممكن تستخدمها لعلاج اعفان الجذور. وكمان انك انت اول حاجه هتعملها يا جماعه تبدا في ازاله الافرع المصابه، تبدا في ازاله الاجزاء المصابه دي يا جماعه، وتيجي تزيلها يا جماعه بعد المنطقه الجافه بحوالي 2 ل 3 سم. يبقى انا عندي هنا المنطقه الجافه هنا كده يا جماعه، اعدي المنطقه الجافه بحوالي 2 ل 3 سم، اخد من المنطقه السليمه كمان 2 سم، وابدا اقلم الجزء المصاب ده واشيله وارميه بره. ده يا جماعه انك انت هتعالجه يدويا. وبعد ما تعمل العمليه ده يا جماعه لازم ترش مبيد فطري بعد ما تعمل عمليه، بعد اي عمليه تأليم يا جماعه هتعملها في الدنيا لازم ترش مبيد فطري قولا واحدا. انا زي ما بقول لك كده اي عمليه تأليم او اي عمليه شغل في الاوراق او في الاشجار او في الافرع هتعملها اذا كان بمقصات او الكلام ده، لازم تعمل بعد كده يا جماعه عمليه رش للاشجار اللي موجوده عندك بمبيد فطري. ده كده يا جماعه اتكلمنا عن الجذور، واتكلمنا عن بعض الفطريات اللي بتسبب اعفان الجذور، وكمان اتكلمنا على طريقه العلاج لو انت هتبدا تشيل الاجزاء المصابه دي يدويا. طيب انت لو انت هتستخدم مركبات فطريه يا جماعه لعلاج اعفان الجذور، ايه هي المركبات الكويسه يا باشمهندس اللي انا ممكن استخدمها وتجيب معايا نتيجه كويسه؟ عندنا يا جماعه مركب اسمه يونيفورم ازوكسيستروبين، ده يا جماعه حلو جدا جدا في علاج اعفان التربه. يا جماعه ممكن تستخدم كمان كبريتات النحاس بمعدل 3 كيلو ل 5 كيلو للفدان، من 3 كيلو الى 5 كيلو للفدان كبريتات النحاس. عندنا يا جماعه ممكن تستخدم البرفيكيور ان بمعدل 2 لتر ونص للفدان، 2 لتر ونص برفيكيور ان للفدان، وممكن ترشه بمعدل 2 سم ونص للتر. البرفيكيور ان يا جماعه ممكن ترشه وممكن تحطه في السماده، او انك انت تسقي بالجذور بمعدل 2 سم ونص للتر ميه، بمعدل 2 سم ونص للتر ميه. اليونيفورم يا جماعه بيستخدم بمعدل 650 سم للفدان، معدل 650 سم للفدان حقن. طيب اتكلمنا يا جماعه بعد كده عن اليونيفورم، واتكلمنا عن كبريتات النحاس معدل استخدامها. كمان يا جماعه ممكن تستخدم ريزوليكس زائد توبسون ان بمعدل 1 كيلو ريزوليكس زائد 800 جرام توبسون ام، هتحطهم مع بعض تخلطهم مع بعض وتبدا تسحبهم في السماده، او انك انت هتسقي بيهم النباتات او الاشجار اللي موجوده عندك. ومحدش يجي يا جماعه يقول لي انا هعمل الكلام ده في هحط براميل وابدا اجهز وابدا ادي لكل شجره لتر، مفيش الكلام ده يا جماعه. اللتر ده يا جماعه لما اكون انا عندي نباتات صغيره او نباتات خضار، بحط للنبات الخضار اذا كان فلفل اذا كان باذنجان اذا كان طماطم بمعدل 250 سم من المحلول. لكن ما اجيش انا احط يا جماعه 250 سم او نص لتر لشجره عنب او لشجره مانجا او لشجره خوخ او لشجره اي نوع من انواع الاشجار المثمره، يبقى الشجره عمرها يا جماعه 10 سنوات وابدا اديها 250 سم او نص لتر من المحلول، مش هيعمل معاك نتيجه. تركز قوي في الجماعه، اقل حاجه يا جماعه تدي للشجره عندك 2 لتر من المحلول اللي موجود عندك عشان يجيب معاك نتيجه كويسه في اعفان الجذور.
كده قلنا اليونيفورم، قلنا كبريتات النحاس، قلنا البرفيكور ان، قلنا ريزوليكس وتوبسون. عندنا حاجه يا جماعه اسمها المون قط، ده برضو يا جماعه كويس جدا في علاج اعفان الجذور. كده يا جماعه اتكلمنا النهارده عن اعفان الجذور، اتكلمنا عن بعض الفطريات المسببه لاعفان الجذور، اتكلمنا عن بعض العوامل اللي بتؤدي لاعفان الجذور، وقلنا اهمهم اللي هو زياده نسبه الميه او زياده كميه مياه الري، وقلنا كمان زياده ملوحه التربه تؤدي الى اعفان الجذور، قلنا كمان ان الاصابه بالنماتوده تؤدي الى اعفان الجذور. تركز يا جماعه عشان ممكن يبقى عندك اصابات حشريه في بعض الاوراق اللي موجوده عندك وانت تفكر ده دي اعفان جذور. فتركز اول حاجه تبص عليها يا جماعه، تبص على النبات من فوق وتشوف الاعراض اللي موجوده عندي ايه، اذا كانت اعراض نتيجه اصابات حشريه او اعراض نتيجه اصابات امراض فطريه او نتيجه اصابات بكتيريه. وبعد كده لو انت الاعراض اللي موجوده عندك مش اي اعراض من اللي احنا ذكرناها دي، تبدا بعد كده تتجه للجذور وتبدا تفحص بعض السيقان اللي موجوده عندك، او انك انت لو تقدر تفحص حتى منطقه الجذر حاول انك انت تفحصها، وهتلاقي بعض الشعارات الجذريه متلونه بلون بني او مش واخده اللون الابيض الكريمي بتاعها، فدي يا جماعه دي تعرف على طول ان انت عندك اعفان في الجذور. كده يا جماعه نكون خلصنا موضوعنا النهارده عن اعفان الجذور وعن الموت الراجعي اللي موجود في بعض الاشجار اللي موجوده حاليا، خصوصا الاشجار المثمره. وقلنا اهم الاسباب اللي تؤدي لاعفان الجذور. اتمنى ان انا اكون قدرت اوصل لكم معلومه مفيده، واتمنى ان كنتم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس. شكرا لحضراتكم، تحياتي.